هيا we're on alright. باهي سيدي، عسلامة. أنا اسمي خولة بن حميدة، أنا عايشة توا في طوكيو، donc Japon. قاعدة نخدم en tant que cost engineer في شركة تصنع الكماين والكيران. تخرجت من تونس en fait، عملت bac sciences expérimentales، bac 2006، donc عندها شوية مدة الحكاية. من بعد عملت prépa، spécifiquement prépa Montfleury، عملت physique chimie، ومن بعد ال prépa عملت ENIT génie industriel، وتخرجت في 2011، donc انا تخرجت في عام الثورة بالضبط. انت تخرجت وقت اللي انا دخلت ال lycée. يعني okay، Je vais prétendre ما سمعتش. Non, mais non. Age is just a number, okay? No, it's not about the age. نحكي لك على كيفاش القلبة متاع معناتها انت وقتها كملت ال fac و c'est bon باش تبدا تخدم، وانا مازلت كي العام الاولاني نتاع الثورة. انا première année secondaire وقتها، نقرا في lycée pilote، lycée Carnot، معناتها في centre-ville منك للقصبة، كنا ماشيين جايين لغادي. En fait, tiens, أنا بيدي اللي بنت lycée pilote تونس، donc انا شوف، to be honest، ما كملتش فيه راهو. j'étais genre كملت عام الاولاني، مخي شيط، قلت je peux pas faire ça. قريت collège pilote. انت سمعت بكا وقتها عملوا système جديد، عملوا collège pilote وبعد lycée pilote. اي، انا collège عادي لما حاله، وقتها ما فهمنيش اصلا collège pilote en fait. بديت في ال génération تاعي، انا اول génération تاع collège pilote. وكا بعد قريت عام، تعبت، فديت، خرجت. شوف، عندك الحق. اسمع، راهو dans tout معناتها كيما نقولوا la carrière نتاع القرايه، كل واحد to each their own. معناتها ما فماش لازم بالسيف عليك الحاجة ديك تعجبك ولا انت تحس روحك you fit معناتها، donc عادي عادي، ما يقلقش. انا c'était l'inverse، انا en fait ما حبيتش نمشي للل lycée pilote، ومن بعد مشيت خاطر صاحباتي، قعدت صاحباتي مشاو، قلت نمشي نجرب ومن بعد نشوف. يا اخي مشيت حصلت parce que j'étais chanceuse، تعرفت على برشا عباد محلاهم، عملت musique، عملت théâtre، عملت برشا حاجات يعني، donc هيا. donc هذيك علاش نجمت نكمل فيه. ما دخلتش روحي بالكدا انا الحق، donc j'ai pas pu honnêtement. او فما برشا، خلينا نشوفوا قداش فما. عسلامة الناس الكل، سلامة، ما تشوفوش فيا. عسلامة، ما عادش كان يشوفوني ولا ما مشيت. عسلامة. Désolée، راهو لقينا رواحنا زوز pilotes وبدينا نحكيو. ما هي باش نحكيو على l'orientation، donc ميسالش نحكيو كيما نقولوا end to end. باهي، انا بالنسبة لي انا حتى كنت خرجت في 2011 من ال fac، بصراحة تونس ما تبدلتش برشا، راه les systèmes ما تبدلوش برشا. المشكلة الوحيدة اللي ممكن انت هكا نسيت حاجات شويه، اما je pense les questions générales اللي يحبوا يسالوهم، نتصورك اللي عرفتهم، اللي حاجة اتطبعت فيه واتطبعت عندك، مستحيل تنساها. بالطبيعة، لا بالطبيعة. فما كيما نقولوا فما حاجات، فما des principes يقعدوا هما نفسهم، يعني ال principe تاع ال prépa مش باش يتبدل مثلا، ال principe نتاع l'ENIT بصفة عامة مش باش يتبدل. بالطبيعة فما peut-être quelques matières هكا يصير لهم mise à jour، يا حبذا يصير لهم quelques mises à jour، خاطر الوقت مش الوقت quand même، لكن بخلاف هذايا نتصور la base serait la même، enfin j'espère. و en plus انا كيما قلت لك قبيله، اكثر حاجة علاش حبيت نحكي معك، انت قلت لك راني نحب ال Japon برشا. I was biased، I was very biased. Okay, yes. Surtout على ال expérience نتاعك، خاطر برشا انا اللي اكثرية الناس اللي جات معايا يا عندهم عام اللي تخرجوا ولا مازالوا يقراو، donc الكلام ما نجمتش تاخذ فكرة على شنو يصير من بعد، فهمت؟ Donc c'est génial d'avoir quelqu'un، ah ok، j'ai eu une très bonne expérience في الخدمه، من بعد هاو شنو نجم يصير، t'as une idée على ال marché plus ou moins، معناتها حتى كان برا au moins تعرف هاو شنو قاعد يصير توا في l'ingénierie وكل شيء. So it's great، I'm very happy to have you، و merci beaucoup اللي عطيتنا وقتك. نعرف اللي عندك bébé وكل شيء، so thank you so much. بالعكس بالعكس، the pleasure is mine. بالعكس، انا j'adore معناتها partager، و d'ailleurs حتى في الانستغرام تاعي ولو انه صغرون حكيت déjà شوية على ال génie industriel، وكل ما يجوني des questions على ال prépa وكل، بالعكس معناتها ça fait plaisir de هكا de guider، de donner. Merci, merci. Conseils بالعكس. شوفوا فماشي des questions en général. توا عسلامة الناس الكل، نعاود نرحب بكم خاطر جاو اكثر عباد. باش نبداو نحكيو على questions générales على ال prépa و cycle ingénieur وكل شيء، ومن بعد كان عندكم اي اسئلة spécifiques تنجموا تسالوا لهنا. به، عرفناك انت شنو قريت وكل شيء. علاش اول حاجة ديما نبدا بها اللي هي هكذا general question، علاش اخترت تقرا prépa وعلاش اخترت l'université هذيك بالذات؟ Ben, والله شو ça peut être un peu décevant ولا محالة، أما أنا بال pilote بصفة عامة، dans le sens بصفة عامة في ال pilote شنو تسمع؟ كلمتين تسمع نحب نولي طبيب ولا نحب نولي ingénieur، هذوما les deux بصفة عامة يعني، فهمتني؟ فأنا الحقيقة كي كنت في ال lycée ما كنتش عندي فكرة واضحة شنو نحب نولي، لكن نعرف par élimination ما نحبش نعمل médecine خاطرها طويلة وما حاجة ما تستهوينيش معناتها الحقيقة. باهي، لكن انا شنو اللي صار كي جيت وصلت عملت ال bac؟ En fait صار لي un petit accident في ال physique، du coup ال note نتاعي relativement طاحت، ما جبتش معناتها ال note كيما انا كنت نحب، disons quand même ال score نتاعي كان محترم شويه. من الحاجات اللي نجم نمشي لهم كنت نجم نمشي prépa. انا اصلا ما نعرفش معناتها prépa، مش معناتها باش نعطيكم بالصريح بكل شيء. ديما العباد تقول prépa prépa prépa، تعرف كي بعد ال médecine تجي ال prépa، ما فيهاش نقاش هذايا. Exactement، معناتها تنجم تقول par في الحاجات الباهين entre guillemets، ولو ان ضد كالتصنيف الكلاسيكي نتاع باهي وخايب، mais juste باش نعطي بالتفكير التقليدي، يعني كانت ال prépa هي ال choix نتاعي هكا ولا هكا، خاطر de toutes les façons médecine انا j'étais pas intéressée وما كنتش نجم نمشي لها vu que ال moyenne نتاعي طاحت à cause نتاع ال physique. باهي، مشيت انا سالت شخص، قلت اش معناتها prépa؟ قال لي prépa هي من بعد تحضرك باش تولي مهندس. شنو معناتها بالضبط مازلت مانيش فاهمه، اخترتها quand même. Donc انا هذا الاختيار نتاعي الحقيقه معناتها باش نجي نقول لك لا وكنت نعرف وكذا واحد، pas du tout vrai. مشيت وانا مانيش فاهمه اش معناتها prépa وتصدمت وقت اللي دخلت لل prépa، وقتها بديت نفهم هي شنيا. هذاك علاش سبب اخر انا حبيت نعمل الفيديو هذوما، خاطر الله غالب في تونس we don't have orientation. بالرسمي تهبلني الحكايه، امان عبد باش يدخل باش يبدا يقرا في حاجة جديدة مستقبله وحياته وما با يقول لك شنو باش تقرا في ال fac هذيك، شنو تعمل ال fac هذيك، حتى شيء. هيك خلينا برا اختار، عندك اسم هكا في كتاب التوجيه وانطلق، وديما بالكلامات، ساعات الكلام ما يبداش صحيح زاده. Mais vraiment voilà، c'était ça le but. وانت زاده تعديت فك الغلط هذاك، le fait انه y avait pas assez d'informations. بالضبط، وانا يعني نجم نقول I'm lucky dans le sens اللي c'est vrai مشيت وما نعرفهاش اما لقيت روحي. فما ناس اخرين راهو ما لقاوش رواحهم بالكل وفهموا اللي هذيك حاجة ماهيش نتاعهم بالكل، وهذا نجموا peut-être نرجعوا عليه من بعد وقت اللي نحكيو على الاختيار وعلى الحاجات كيما كان. فالحقيقة نتذكر وقت اللي خذيت كتاب التوجيه، معناتها juste بين قوسين، كي خذيت كتاب التوجيه بالحق فما جامعات اول مرة نسمع بيهم. يعني it's so sad انك توصل للباك وباش تقرر المستقبل نتاعك وانت اصلا ما عندك حتى فكرة على شنو موجود ولا هذاك شنو يعني في السوق نتاع الشغل، ولا ما عندكش فكره. معناتها بالحق المعلومة غير كافيه بالمرة لجماعة البكالوريا. Donc هذايا للاسف معناتها، و surtout في l'époque نتاعي انا ما فماش ال social media والفيسبوك وكل شيء في 2008، فتوا العباد عندهم اكثر accès للمعلومه. نحن وقتها بالحق ظلام، يعني تاخذ كتاب توجيه تكتشف في الحاجات. Bon، اخترت مونفلوري على خاطرها في les prépas هي اللي عندها ال réputation، معناتها تنجم تقول من احسن les réputations، وزاد خاطرني انا نسكن في تونس، donc قريبة لي، معناتها تحديدا نسكن في حي النصر لما اما قريبة. نفس ولا باش نمشي لمدينة اخرى، يعني c'est un peu c'est plus facile اني نمشي لمونفلوري بالاختصار المفيد. Donc هذا كيفاه، oui. Oui، وبرشا عباد la même raison que toi راهو بالحق. وفما juste حبيت نقول information، apparemment سمعت اللي توا قاعدين يحاولوا ولاو يجيبوا les facs ل les lycées كيما البرا، معناتها كيما يعملوا لهنا، يجيبوهم يحكيو مع العباد ويوجهوهم ويقولوا لهم شنو باش يقرا. ان شاء الله تزيد يكملوا فيها اكثر الحكاية هذه l'initiative، وان شاء الله العباد تمشي وما يستحقوش بها، خاطر برشا تلامذه يقول لك ايه من غير ما نمشي ولا شنو، بعد يندموا. تيكا. لا صحيح. لا وقيت هو normalement تتعمل بكل جدية. بدات تتعمل. خاطر باش تختاروا خاصة ال prépa، معناتها كان ما نعرفش كان نجموا نبداو نحكيو déjà على هي شنية وكيفاش تصير ولا نستناو أسئلة. باهي، لحظة خلينا نشوف، خاطر هذيك أكثر question مطلوبة لمحل. D'accord. خلينا نشوفوا فما في des questions. Y a pas de questions، everybody joining. عسلامة الناس الكل. Everybody just like saying hi. Okay. قاعدين تسمعوا بالقدا ما جاوكم باهي، خاطر حتى كيت وعفساتك باش الميكرو يوصل، عملت الكل عزلو technique كاملة. باهي، احنا تدريب ولا جونا باهي. باهي، نحكيو توا على ال fac. كنت نجم تعطيهم الاسم كامل ساعات. Un autre truc لقيتها في كتاب التوجيه، ما هو الكتاب ساعات العباد تسمع مثلا prépa، تسمع ENIT، من بعد يطلعوا ما يعرفوش الاسم ويوحلوا. كيما انا TBS، Tunis Business School، كي تمشي تقرا في كتاب التوجيه بكالوريوس اعمال، شنو معناتها هو المعهد العالي للاعمال، برا القاه. انا نذكر اختي باش نلقاه هبلت. Donc كانت نجم الاسم وال nombre d'années وال système و les spécialités في ال fac. باهي، d'accord. Donc هي ساعة نحنا نتاع المونفلوري نعيطوا لها commonly، نعيطوا لها IPEIT. علاش؟ خاطر Institut préparatoire aux études d'ingénieur de Tunis، اللي هو المعهد التحضيري بالدراسات الهندسية بتونس او دراسات المهندس بتونس، حاجة كيما هكا. المعهد التحضيري متاكدة منه. تحضيري، مو تحضيري prépa. Donc voilà، اما الاكثر الاسم اللي معروفة به هي IPEIT كما قلت لك، خاطر Institut préparatoire aux études d'ingénieur de Tunis. En général les prépas الاخرين زاد عندهم نفس الاسم، مثلا IPACE، Institut préparatoire aux études d'ingénieur de Sfax، فما IPEIM اللي هي نتاع منستير je pense. معناتها d'une manière générale الاسم هذايا باش تلقاه نفس الحكايه، juste تبدل الاسم المدينه. المدينه، voilà. حسب المعلومات نتاعي، voilà. Donc ال prépa هي علاش انا قبيلة قلت surtout ال choix معناتها يكون critique او critical وقت اللي يكون في ال prépa، على خاطرها شوية stricte. كيفاش هو؟ En principe ال basique نتاعها انك تقرا عامين. العامين هذوما تقرا عام الاولاني، اذا كان تنجح تتعادل العام الثاني، اذا كان العام الثاني نتاعك تكملوا، indépendamment تنجح ولا لا، تعدي un concours national. Donc في اخر العامين عندك un concours national، هو نفس الامتحان، نجم تقول كيما الباك، يعني نفس الامتحان يتعدى على كامل الجمهورية التونسيه. ال prépa شنو الصعب نتاعها تو؟ معناتها نحكي راهو مازلنا ما دخلناش في الصعب نتاع القرايه، نحكي الصعب نتاع ال système. الصعب نتاعها اللي عندك الحق en total في 3 سنين اكاهو، يعني عندك كرتوشه واحده، يا اما العام الاولاني ما تنجحش فيه وتولي تنجم تعاود العام الاول مرتين وتتعدى العام الثاني، عندك الحق في مرة واحده، والا ال concours مثلا ما تنجحش فيه، وقتها تعدي تنجم تعاود تعدي مرة اخرى. يعني en total عندك الحق كان في 3 سنين برك. هذه الخطر نتاعها وين؟ يعني اذا كان انت نجحت العامين ولا 3 سنين نتاعك، ça va، وخذيت ال concours نتاعك، امور واضحة وتنجم تتعدى l'école، c'est bon. اذا كان ما نجحتش في ال3 سنين هذوما، que ce soit مثلا العام première année عاودته مرة اخرى، والا ال concours ما نجحتش فيه، ولا ال résultat نتاعك ما عجبكش، ولا اللي هو، وقتها تنجم تمشي d'autres facultés. L'exemple le plus simple هو ال faculté de sciences، اما تدخل deuxième année، ما تدخلش première année، ما تدخلش troisième année. Donc تتسمى كاينك خسرت عام. هذه المشكلة الكبيرة نتاع ال prépa، اللي ذاك علاش قلت يلزمك، معناتها انا I was lucky اللي انا اخترت حاجة ولقيت روحي فيها، لكن عندي للاسف، معناتها للاسف او من للاسف هذيك bien sûr انت والزاويه اللي تنظر منها، لكن cela n'empêche اللي فما عباد دخلوا وما نجحوش في ال3 سنين هذوكم، وفي الاخر مشاو عملوا حاجة اخرى. Donc c'est un choix assez critique، معناتها assez يلزمنا ناخذوه assez délicat، يلزم ناخذوه vraiment بحذر. هذه الكلمة يعني اللي نحب surtout نقولها للناس الكل: soyez conscient de cela و prenez le risque. معناتها راهو c'est un risque مع ال prépa هذايا ك système بصفة عامه. و خاطر هو déjà c'est risqué، كيما حسب ما سمعت، وانا ما قريتش فيها، ما نجمش نتكلم، اما باش نسالك انت، ال prépa صعيبة وبرشا عباد يعرفوها صعيبة وعباد تتعب فيها، وذاك عليه برشا عباد تدوبل ويصير فيها هذا الكل. معناتها برشا déjà plusieurs questions جاتني: قداش ال prépa صعيبة وشنية معناتها، peux-tu décrire معناتها هكا الصعب هذاك باش عبد يبدا ينجم يحضر روحه نفسانيا، the amount of work they need to do. فما برشا عباد، نذكر اصحابي no life ولاو مساكن، معناتها اقرا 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 اقرا، ça dépend. اما نعرفهم في ال prépa نتاع ال sciences هذيك، donc انا ليك انت، معناتها انت شنية تعرف وشنية تنصح العباد معناتها؟ باهي، ساعة أنا سامحني، أنت قبيلة سألتني سؤال وأنا نسيت. في ال Mont Fleury مثلا عندك ثلاثة possibilités، معناتها في les prépas بصفة عامة عندك ثلاثة possibilités. Les prépas اللي أنا عملتهم، فما bien sûr prépa de langues، هذيك حكاية أخرى، وفما ال prépa biologie géologie، هذيك زاد حكاية أخرى خاطر ما نعرفش. باش نحكي على ال prépa اللي تنجم تعمل soit spécialité maths physique والا spécialité physique chimie والا spécialité technique. هذوما les spécialités نتاع ال prépa نتاعك؟ Maths. اي، هذوما spécialités تاع ال prépa نتاعي ولا نتاع المنار ولا اللي تلقاهم زاده في نابل ولا اللي تلقاهم في بعض المدن الاخرين. معناتها à part ال biologie géologie اللي هذيك وحدها، و à part les prépas de langues اللي ذوكم زاده حاجة اخرى وحدهم وعندهم système نتاعهم. Donc انا اللي باش نحكي عليهم هما plutôt ال maths physique، physique chimie و technique، ولو انا عملت physique chimie bien spécifiquement. En fait باش نعطيك من الاخر، يعني انا اول examen نتاع physique في ال prépa، جاية من lycée pilote، d'accord، جبت فيه، wait for it، 1.5. What؟ No way! اما yes، اما باش نعطيك توا la bonne nouvelle، ال concours الاخراني نجحت فيه برتبة 51 من جملة ال800 اللي عداو. يا معلم. يعني من هنا مشيت لهنا quand même. Donc انا شنو اللي حبيت نقول؟ حبيت نقول صعيبة yes، اما نجم، فما des techniques، فما des طريقه يعني تحضر بها، فما نظام معين يخليك تخلط quand même النتيجه، وهذا شنو اللي زاد باش نحكيو عليه. معناتها انا حبيتها وكان نعطيك من الاخر وعلى الاخر من les deux extrémités. سامحني، juste نقول لهم، نتصور لازم عبدي they humble themselves كما انت قلت. عرفت، تخيل عبد جاي lycée pilote ومقتنع ومش حتى كان pilote، جماعة معناتها من اي بلاصه، يعرف روحه قراي ويعرف روحه عنده هكا ال potentiel باش يبدا باش يقد بالكدا. حضروا رواحكم، ما تبداوش هكا ياسر تسخايل روحك مش normal، تنجم تاخذ note خايبة وما تخليوهاش هكا تدمرك، معناتها تقول اه ما نجمش، خاطر الناس كلها apparemment يصير لهم هكا معناتها. So this is the comment. هو peut-être مش الناس الكل يهبطوا الواحد quand même، اما typiquement ال premier trimestre نتاع ال prépa العباد كلها تاخذ اعداد صادمه بالحق، يعني حاجات ما كنتش تتوقعها. و d'ailleurs وقتها وين برشا ناس تخرج على ال prépa، يعني برشا ناس مثل ال contact هذاك، فما اللي يتعداه وفما اللي غاديك يقف ويقول لا OK انا ما نجمش، يلزمني نمشي نعمل حاجة اخرى. علاش هذا الكل؟ شنو تو يجي نحكيو شنو هي ال prépa؟ هي en fait مثلا في ال cas تاعي انا قريت physique chimie، نقرا donc واضحه، نقرا physique، نقرا chimie، نقرا maths، لكن ال maths مقسوم على حاجتين، مقسوم على analyse وعلى الجبر. ومن بعديك نقراو informatique، نقراو sciences techniques de l'ingénieur، اللي هي نجم تقول اسم fancy شوية للتكنيك اللي كنا نقراوها في ال lycée، كال modélisation 3D وكالحكايه هذيك الكل. ومن بعديك تقرا زاد français وتقرا anglais. معناتها grosso modo العدد نتاع ال matières راهو ماهوش كبير برشا، لكن المشكلة هي de un ال rythme اللي تقرا به قوي على الاخر. يعني انا نتذكر العام ال première année يظهر لي فما عشية واحدة ما نقراهاش، يمكن mercredi ولا حاجة كيما هكا. À part هذاك كل يوم من 8 ل 6 عندك ال calendrier نتاعك معبي، les cours طويل وال rythme يمشي قوي على الاخر. يعني تنجم تقول module كامل، مثلا نقولوا نحن في ال physique cinématique، تكملها في deux séances وتتعدى اللي بعده واللي بعده واللي بعده واللي بعده. يعني. انت le temps اللي استوعبت قريت déjà تلقى روحك ثلاثة ولا اربع موديولات القدام. يعني la quantité برشا، والقفزه ما بين اللي كنا نقراوه في ال lycée واللي نقراوه في ال prépa قوية برشا. فما انا نقول ديما فما كي الحلقة الناقصة ما بيناتهم. يعني كنت تقرا niveau لهنا تلقى روحك لهنا، معناتها بتاع wait a second، اش قاعد يصير؟ انت شكون؟ شنو اللغة هذه؟ يعني l'algèbre مثلا، حقيقة les premières séances ما نفهم في حتى شيء من ال prof ايش يحكي، حتى شيء، معناتها بتاع عامله هكا OK. صدمة صدمة بالحق. يعني هذه يمكن تجربتي انا، يمكن عباد اخرين يقولوا لك حاجة اخرى، لكن انا حقيقة الكلمة اللي نجم نعبر بها على ال contact الاول مع ال prépa، وللاسف شو يقعد شويه، معناتها مش ال contact الاول نتاع جمعه، ال contact الاول نتاع peut-être presque semestre الاولاني، مازلت trimestre plutôt، مازلت ماكش فاهمه ال système، شنو هما نوعية les examens، كيفاش. يعني صدمه. يلزم تشد صحيح، يلزم تخمم اللي كل شيء تنجم بشوية بشويه، اذا كان تلقى l'équilibre نتاعك وتلقى كيفاش تقرا، تنجم tu peux trouver معناتها des moyens باش تنجم تفهم بيهم. معناتها ما يلزمكش توهق en fait، ما يلزمكش تقول لا c'est bon هكا هاو premier trimestre قاعدة ça va pas donc c'est bon الامور تسكرت قدامي. donc هذاك علاش حبيت نعطيك من الاول اللي انا راني معناتها تصور الصدمه، يعني جاي من pilote امورك واضحة كي وتسقايل روحك، كي تجي هكا examen ما تفهم حتى شيء، تجيب فيه واحد، ومن بعد quand même في الاخر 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 تنجح. نتصور quand même le résultat محترم شويه، معناتها راهو c'est possible. هذا يعني ال message، ال end message، c'est possible mais il faut juste avoir la patience et avoir beaucoup de rigueur، خاطر ال prépa بالحق rythme قوي على الاخر وتحب الانسان منظم وتحب ال mise à jour. من بعد كان تحب نحكيو شوية مثلا انا les méthodes اللي لقيتهم باش قريت بيهم، وهي حاجات bien sûr مشاو معايا انا، نجمو ندخلوا في ال détails. باهي، كمان نحكي على ال système، juste باش نثبت فماشي des questions. عسلامة الناس الكل معنا. عسلامة. 3 personnes معنا اليوم. باهي، oui، باهي، ما عندكم حتى question توا على ال système بالذات وكل شيء؟ نبدا، خاطر كل مرة كل ما نكملوا une question générale باش ناخذ شوية les questions spécifiques نتاعكم ومن بعد نتعداو لموضوع اللي من بعده. donc كان ما عندكم حتى question باش ننطلقوا. صعيبة يا معلم باش نعمل هكا، تعبت والله، واشتر هكا اشتر عيني ذا عافية. باهي، OK، y a pas vraiment de questions، parfait. مرحبا الناس الكل. باهي، ممكن انا باش نشوف les questions اللي جاوني في ال privé. معناتها فما deux questions هذول عندهم علاقة بحكاية ال système. انا ما فهمتهمش خاطر مانيش عامله prépa ولا ingénierie. قلت كيف باش نقراهم لها كيما قال لك عندها accréditation l'ENIT، وكيفاش système ال contrôle غاديك، كان فما contrôle ولا ما نعرف. هذايا تو تعدينا ما عادش ال prépa، ولينا تعدينا لل ENIT. باهي، نرجعوا له برك، نحب نكمل نحكي. نجم نجاوب؟ OK. Plus ou moins، اما يلزمني نعمل juste une petite transition خاطر باش نتعداو هكا لهكا ça va être un petit peu confusing. مالا خليني نكمل نسالهم لك الكل، خاطر ما عندي حتى فكرة ان هي على ال prépa ولا D'accord، OK، مش مشكل. يا ربي، عندي جهل في الحكي. يا اخي انا بدي كان تحكي معايا على l'architecture ولا تحكي معايا على ال médecine ولا على ال pharmacie، ما عندي حتى فكره، معناتها عادي. انا في الجمعة هذه اللي عرفته على les facs في تونس فرحانة والله، وليت نعرف على les spécialités الكل. C'est intéressant aussi باش تسمع l'expérience تاع العباد bien sûr. قال لك انا هي احسن spécialité ناخوها deuxième année MPI prépa هذه؟ Normalement، اما ما عرفتش معناتها spécialité. انا بيدي ما فهمتش، خاطر مش قلت لي فما trois spécialités كهاو. انا هذا شنو اللي نعرف، يعني فما maths physique، فما physique chimie، ولا فما ال physique technique اللي هي تسمى PT. MPI هذه الحقيقة ما نعرفش، peut-être c'est un peu spécifique لل maths، peut-être c'est un peu spécifique لل maths. الحقيقة انا هذه ما نجمش نجاوب عليها، ما نعرفش. وزاده يا جماعة فما possibilité صغيره، فما حاجات تزادت في العوام، معناتها ما بين اللي هي تخرجت وتوا possible. كان هذيك هي الحكايه، désolée، راهو ما تنجمش تجاوبكم على حاجات spécifiques على الاخر هكا، خاطر هي تخرجت من l'ingénierie في 2011. اي، انا en fait خديت الباك 2006، ال prépa، ال concours معناتها نجحت في 2008، و l'ENIT puisque هي 3 سنين، donc في 2011. Voilà، donc كان فما حاجة عارفين انتم فما حاجة تبدلت، ممكن ياسر هي ما تعرفهاش. Donc اما en général كيما قلت فما les trois هذوما، les trois spécialités générales اللي تعرف. باهي، قال لك est-ce que نجم من بعد les 2 ans الاولانيين نتاع ال prépa، est-ce que نجم direct نمشي نكمل cycle ingénieur البرا؟ Est-ce que فما عباد؟ اه باهي، d'accord. Donc توا c'est bien، c'est une bonne transition، نجمو بعد نمشيو نحكي بها على l'ENIT. باهي، donc ال prépa ساعة، لحظة واحدة، سامحوني نزيد دقيقة على ال prépa. Donc ال prépa كيما قلت هو عدد les matières ماهوش كبير، لكن ال rythme نتاعهم، en fait ال programme chargé على الاخر، وال rythme اللي تقراو بيه il est très soutenu. Donc au bout de 2 ans، علاش هو زاد ال concours صعيب؟ اولا ساعة ال concours يتعدى على ال contenu نتاع العامين، donc ماهوش كان تاع العام الثاني، اما على اللي قريته عامين كاملين، donc برشا تحضير. وال concours en plus مشكلته، enfin مشكلته، علاش فما كلمة نقولوها برشا جماعة ال prépa، نقولوا فما esprit concours، خاطر en fait y a pas de système de notation fixe على ال concours. ال concours، le résultat نتاعو il va dépendre من ال résultat général، يعني كان الناس الكل تعدي باهي، النوتات باش يطلعوا bien sûr، كان العباد الكل باش تعدي خايب، النوتات باش يهبطوا bien sûr. C'est un peu relatif la note، يعني انا نعدي عام وانت تعدي عام، les résultats، on va pas avoir les mêmes notes حتى كان نعديو كيف كيف، si if it makes sense. Les possibilités تو، فما ال possibilité انك bien sûr تعدي ال concours هذايا وتمشي l'une des écoles des ingénieurs الموجودين في تونس، y compris l'ENIT مثلا اللي انا عملتها. فما ال possibilité انك تعدي ال concours نتاع فرنسا وتمشي تقرا، تكمل تقرا في les écoles françaises. اما هوني نقطة مهمة، اللي راهو ال programme نتاع تونس وال programme نتاع فرنسا ما همش بالضبط كيف كيف. يعني إذا كان أنت تحب تعدي le concours français، ça va être presque double تحضير، presque، pas tout à fait، خاطر فما حاجات ما همش كيف كيف، يعني راهو ça va être un tout petit peu plus difficile. فما عباد عملوها، فهمتني، ونجحوا، ça va، اما il faut être conscient اللي راهو زاده c'est une petite charge en plus اذا كانت باش تمشي تعدي ال concours نتاع فرنسا، خاطر ما تنجمش تعدي ال concours تاع فرنسا بركة وتطفي ال concours نتاع تونس، لازمك تعديهم الزوز. Donc العباد تعدي الزوز études. اي، en général اللي يعديو ال concours تاع فرنسا يعديو زاده نتاع تونس، خاطر هما يتعداو في période نتذكر متقاربين، وال résultat نتاعها معناتها ما يخرجش ال résultat مثلا تاع فرنسا قبل ما يبدا ال concours تاع تونس. Bien sûr نحكي في عام normal، مانيش نحكي في عام سنة نتاع الكورونا والحاجات هذيك. Donc voilà، la troisième possibilité بعد ال prépa انك تمشي تعمل l'école normale. L'école normale اللي هي تخرج معناتها des professeurs. زاد l'école normale c'est une école très prestigieuse وتحفونة على الاخر، اما لازم تكون تحب التعليم. Donc هذوما en général les trois débouchés تنجم تقول انت اللي بعد ال prépa. يعني اجابه على السؤال هذايا، est-ce que نجم نخرج لبرا ولا لا، حسب معلوماتي انا، نجم نكون انا ما عنديش المعلومة الكامله، ال possibilité هو ال concours تاع فرنسا. و d'ailleurs نعرف برشا عباد قراو في l'IPET معايا، معناتها فرد promotion، ومن بعديك كملوا، مشاو كملوا في des écoles françaises، que ce soit في باريس او في غيرها من المدن. Donc c'est possible en fait. C'est possible، OK. يعطيكم الصحة، عرفتك أنا مانيش فاهمة شنو هي ال MPI، فسروا لي فيها، merci. MPI maths physique حاجة. اي، باش نقراها لك شنو قال، maths physique informatique. اي، اما باقي j'ai pas compris اش معناتها spécialité، j'arrive pas à comprendre اش معناتها نختار شنو احسن spécialité نختارها MPI، ما فهمتش. Moi non plus بالحق ما فهمتهاش الفازة، mais bon، ما يصيرش، الله غالب. كان العبد اللي يسالني السؤال هذا موجود، ما يصيرش، عاود اساله سؤال، فسر لنا شنو يقصد. Je suis vraiment désolée، بالحق حاولت والله ما فهمتش السؤال بالضبط شنو يقصد. فما شكون فسرها لي، قال لي هذه question على l'INSAT، ممكن فما شكون غلط بعث لي l'INSAT. يا جماعه، فما شكون حاجة اخرى معايا في l'INSAT، اما من بعد فما عندي شكون في l'INSAT. D'accord. Now it makes sense. خاطر بالحق سما نتاع OK, merci, merci beaucoup يا جماعه. فما شكون من بعد ماني نسات ان شاء الله 9 متاع الليل عندكم, donc stay tuned. خلينا نقرا les questions. Pourriez-vous donner, اي هانا باش نحكيو من بعد على les méthodes نتاع القرايه, اصبروا شويه. OK, دولي قريت toutes les questions. نجم نقراها برا directement. قال لك فما شكون سألك est-ce que possible فما عباد مشاو قراو prépa لبرا directement من الباك معناتها؟ Prépa directement من ال bac, yes, possible. انا نعرف شكون. نعرف مشاو particulièrement لفرنسا, خاطر en fait مثلا المانيا ما عندهمش système prépa. المانيا يدخلوا directement يقراو ingénieur. OK, انا بيدي نعرف شكون يا جماعه. هي اخت صاحبتي طلعت, اما طلعت خاطرها جات من الاولانيين في الباك, في الباك, وقرات lycée pilote زاده هي, وطلعت على bourse من تونس prépa في فرنسا. اما معناتها حتى كي جيتش من الاولانيين باش تطلع bourse من تونس prépa لفرنسا, possible باش تطلع وحدك نتصور, اما باش تتعدى بال procédure نتاع l'immigration هذاك الكل, donc نتصور. نتصور. انا بدي ال cas اللي نعرفه بالضبط كيما هكا, معناتها جي هو طفل جي parmi les majeurs, خذا bourse وطلع. معناتها ال possibilité موجوده, تبقينا التفاصيل نتاع الحقيقة نتاع ال processus وكل نعتبر امام. انا في بالي معناتها للاوائل هذايا, في بالي الدولة بالرسمي تسهل لك كل شيء, يقدوا لك كل شيء, راهو ما تتعبش انت. اما بالنسبة لواحد يحب يطلع وحده, c'est toute une procédure نتاع application ال Campus France و l'immigration وهذاك الكل. باهي. Yes. خلي باش نتعداو يا جماعة juste les prochains sujets, ومن بعد نكمل نقرا les questions تاعكم. باهي, تو نحكيو على l'ENIT. نحكيو على l'ENIT. توا نرجعوا لنفس الحكاية en fait. تجيش تقول تصلحت الامور, ما تصلحتش. بعد ما تعمل ال concours عندك le choix نتاع les écoles تاع l'ingénieur et c'est toujours le même problème en fait. ما تعرفش les spécialités بالضبط شنو هما اللي موجودين, يعني تعرف الاسامي نتاعهم ما تعرفش بالضبط qu'est-ce que ça veut dire. وحاجه اخرى, ما تعرفش شنو الفرق بين les écoles non plus. باهي, انا الحقيقة اخترت l'ENIT خاطر l'ENIT quand même c'est une école de renommée وال formation نتاعها relativement مشهوره. نعرف بصفة عامة à l'époque, بالطبيعة انا راني نحكي 2011, للاسف الموضوع هذا بالذات ممكن تبدل شويه, mais وقتها les perspectives نتاع الخدمة en général جماعة l'ENIT يلقاو خدم, معناتها ما كانتش اللي مشكلة البطالة تنجم تقول اقل شويه, نحن affectés بها اقل شويه. وعلاش اخترت génie industriel؟ En fait خاطر tout simplement الاسم نتاعها عجبني. كي مشيت سالت شوية معناتها هوني على اليمين وعلى اليسار, لقيت اللي c'est une formation polyvalente. وانا à l'époque وقتها مازلت باقي مانيش فاهمه شنو نحب نعمل بالضبط. D'accord, نحب نولي ingénieur, mais qu'est-ce que ça veut dire finalement ingénieur؟ شنو معناتها بالضبط؟ C'est ça, c'est une autre question. Autre question. فما misconception. Non, mais c'est vrai, فما misconception نتاع ingénieur معناتها ماكينة بولونات. C'est pas ça, alors ingénieur, c'est ça. C'est كيفاش تخمم, c'est la méthodologie, c'est l'analyse, c'est une sorte de critique. معناتها فما برشا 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 حاجات et d'ailleurs c'est très fluide en fait comme boulot. C'est très fluide en tant que carrière. هذه نحكيو عليها زاد من بعد على حكاية الخدمة. Donc الحقيقة حسيت اللي génie industriel عطاتني disons اكثر choix باش نعمل حاجات من بعد, خاطر مازلت مانيش فاهمه بالضبط وين نحب نمشي. Donc اخترت génie industriel. J'avais la possibilité باش نختارها vu que كيما قلت لك معناتها ال concours الحقيقة نجحت فيه بالقدا, donc j'étais 51e, donc نجمت, j'ai eu la possibilité باش نختارها خاطرها parmi les spécialités الاكثر مطلوبين وقتها du moins. في ال point هذايا باش نسالك سؤال: حسب ال rang نتاعك تنجم تختار spécialité؟ هذه حاجة ما نعرفهاش, فسرها لي. اي voilà, peut-être اي سامحني. Donc بعد ال concours, en fait c'est un peu la même chose que le bac, sauf qu'il y a pas vraiment de score. معناتها مش حكاية score وتعرف score وكل شيء. Mais كيفاش يعملوا هما كل école هذيا, سامحني عندك الحق, c'est un point très important. كل école تحل les spécialités، تحل un nombre de places par spécialité. مثلا l'ENIT تجي تقول لك génie industriel عام سنة باش نعمل une promotion، نقولوا نحن 100 عبد مثلا، نعطي عدد اعتباطي، 100 عبد، 50% منهم، donc 50 places، باش يجيو من جماعة ال maths physique، 60، 40 مثلا باش يجيو من جماعة ال physique chimie، سامحني، 50 يجيو من جماعة ال maths، 40 يجيو من جماعة مثلا ال physique chimie، و10 باش يجيو من جماعة التكنيك. تجي ال génie mécanique تقول لك باش نعمل 150، 100 باش يجيو من جماعة التكنيك، 20 من جماعة ال maths، حتى كيما هكاك، معناتها تعطي en fait des places. وانت وقت اللي تجي تعمر، donc تاخذ premier servi. هي كيفاش هي؟ First arrive first come first serve، معناتها اللي يجي الاولاني هو اللي ياخذ البلاصه، وهكاك ainsi de suite. Donc bien sûr هذا شنو يعني؟ يعني على قد ما تكون ال rang تاعك الفوق، على قد ما عندك chance انك اي حاجة تاخذها، اي حاجة تحطها باش تاخذها. Ça se passe un peu pareil كيما الباك، يعني عندك une liste نتاع عدد معين نتاع حاجات نجم تحطهم، تحط هذوكم les choix نتاعك 1 2 3 4، و bien sûr تمشي par élimination، معناتها كان الاولى ما خديتيهاش تاخذ الثانيه، ainsi de suite. Donc ça se passe comme ça. باهي. وكيفاش تعرف حاجة مطلوبه ولا؟ C'est un peu par bouche à oreille. ما فماش حاجة معناتها معينة مقيوسه نتاع كيما score مثلا في الباك يعطيك شوية هكا peu de visibilité. في ال concours c'est pas exactement ça، معناتها juste تعرف اللي l'ENIT بصفة عامة راهو العباد مثلا حتى كلام يدور معناتها en fin de compte. Exactement. فسرت لي كيفاش l'ENIT، كيفاش تتعدى ال spécialité نتاعك. شنو باهي، شنو كنت؟ والله ضعت، c'est bon. Est-ce que تحب كمل le point نتاعك؟ اي. مش كان l'ENIT، يعني les écoles d'ingénieurs اللي بعد ال prépa كلهم يعملوا un nombre de places، معناتها عام سنة قداش ال promotion باش تكون من عبد، و parmi هذوكم كيفاش يقسموهم، هذم باش يجيو من ال maths، هذم باش يجيو من ال physique، هذم باش يجيو من جماعة ال technique، et cetera et cetera. باهي. Donc ça se passe comme ça. كمل، مش خليك تكمل تحكي لنا على l'ENIT، نفهموا شوية l'ENIT و spécialité نتاعك وكل شيء، وبعد on va répondre aux questions، خاطر لقيت برشا questionnaires مختلف، نرجعوا كي نكملوا ال point هذا. D'accord. Donc, maybe you're gonna answer some questions without reading them. فهمت؟ Okay. Sure. باهي، اول حاجة ساعة génie industriel، وقت اللي انا خديت ال concours وقتها ما فما كان في l'ENIT، اما من بعديك je pense من 2013 حاجة كيما هكا، il me semble ولات موجودة حتى في l'école nationale تاع بنزرت اللي هي جديدة l'école. ما نعرفش est-ce que تحلت في des écoles اخرين ولا لا. Donc génie industriel ما عادش exclusively موجودة في l'ENIT، ولات موجودة في بقايع اخرين زاده. بال génie industriel هي c'est une spécialité en fait صعيبة على الاخر باش تعرفها، خاطر elle est très générale، ماهيش une spécialité. كي تمشي تقرا génie électrique واضح باش تخرج ingénieur en génie électrique، ولو انه في وسطها فما quelques spécialités. تمشي تقرا informatique واضح باش تخرج ingénieur en informatique، معناتها ظاهره العمليه. Génie industriel تجي تسال تقول finalement qu'est-ce que vous faites؟ معناتها شنو انتوما؟ خاطر en fait هي c'est une spécialité تقرا فيها برشا حاجات ومن كل حاجة شويه، tu ne vas pas vraiment en profondeur. L'avantage نتاعها c'est la fluidité de ta carrière من بعد. معناتها en fait tu ne deviens pas spécialiste juste en ayant le diplôme. Tu deviens spécialiste بعد كي تمشي تخدم، وقتها انت tu peux te spécialiser في حاجة معينه. اتو نفسر شنو en général يعني les débouchés نتاعها. الحاجة الاخرى، l'avantage نتاعها زاد اللي تعطيك مثلا beaucoup de possibilités اذا كنت تحب تكمل ماستر، خاطر عندك des bases تاع حاجات وتنجم وقتها تختار، معناتها تعرفك على une panoplie de domaines وانت بعديك tu fais ta préférence. L'inconvénient نتاعها توا justement que tu n'es pas spécialiste. فهمتني؟ Donc c'est à toi de faire l'effort. باهي، شنو نقراو فيها génie industriel؟ نقراو فيها شوية من مثلا من génie électrique، quelques matières de base من génie mécanique زاده. علاش تقرا حاجات نتاع d'autres spécialités؟ خاطر tu es quand même un ingénieur. وهي شنو هي ال but نتاعها en fait؟ قبل ما، سامحني، قبل ما ندخل، هي ال but نتاعها انها تخرج des ingénieurs qui sont beaucoup plus capables du management, beaucoup plus que d'être spécialiste على حاجة technique. انت اكثر لل decision making، لل optimisation مثلا، c'est beaucoup plus vers le management يعني d'une manière générale. C'est un peu comme business administration si tu veux. It makes sense. واحد ينجم يمانجي واحدة factory ولا حاجة. Exactement. Mais تقرا quand même quelques matières، حاجات techniques كيما قلت لك، quelques spécialités من génie électrique، شوية من génie mécanique، un tout petit peu هكا على génie civil، peut-être هي اقل حاجة نمسوها. علاش؟ خاطر tu es quand même un ingénieur. اذا كنت تخدم مثلا، نقولوا نحن، في حاجة تبع ال production، يلزمك تفهم ال technicien ولا تفهم l'ouvrier ولا تفهم l'ingénieur الاخر spécialiste فاش قاعد يحكي. لازمك تفهم les mots techniques، لازم يكون عندك un understanding تاع ال concept نتاع الحاجه، كيفاش تمشي، كيفاش تخدم. Tu peux te spécialiser après، راه تنجم تولي un technicien entre parenthèses معناتها في حاجة هذيك، c'est un choix، mais ال basic وال fundamentals نتاعها انك لازمك تفهم en tant qu'ingénieur، لازم يكون عندك un minimum understanding تاع الحاجات. نقرا فيها برشا matières تاع finance، نقراو comptabilité مثلا. مش انت باش تولي comptable، mais باش تفهم un bilan، تفهموا كي تشوفوا qu'est-ce que ça raconte، شنو معناتها assets، شنو معناتها، فهمتني؟ معناتها لازم تفهم زاده ال comptabilité، تفهم l'analyse financière. نقراو فيها زاده برشا des matières de qualité، اش معناتها procédure، كيفاش تعمل processus، حاجات نتاع calcul نتاع qualité، خاطر تنجم تخدم en tant qu'ingénieur en qualité. نقراو فيها برشا supply chain مثلا، نجم تخدم في tout ce qui est supply chain. Supply chain, c'est vraiment très broad، معناتها c'est un assez large. اي، وتوا spécialité تقراها معناتها في ال fac وتقراها حتى في ال business. توا نقراو supply chain، تقراها complètement. Exactement. و Exactement. فما برشا. Supply chain وال logistics معناتها من العمود الفقري نتاع اي شركة معناتها، donc يلزم هذا تقرا، ويلزم تقرا من plusieurs angles، plusieurs واحد. Donc ال génie industriel فيها les côtés هذوما الكل. وتوا فما حاجة تعملت وقت اللي انا j'étais en troisième année. الحقيقة حاولت نثبت est-ce que مازالت موجودة ولا، malheureusement تعرف les sites web نتاعنا مازالوا ماهمش ماهمش. هذا موضوع اخر، ماهمش برشا up to date، donc ما نجمتش ناخذ المعلومه. Mais انا وقت اللي j'étais en troisième année، باهي، l'ENIT تقراو 3 سنين، عامين ونص قرايه ونص عام في العام الاخراني ال PFE، projet de fin d'études. في العام الثالث نتاعنا y avait وقتها une nouvelle spécialité تعملت اللي هي اسمها finance des marchés. جابوا لنا وقتها des profs من فرنسا parce que c'était une spécialité complètement nouvelle، donc les profs اللي في l'ENIT مازالوا ماهمش متمكنين منها. Donc جاو des professeurs باش يقريو les étudiants، en même temps les professeurs يتعلموا شنو هي ال méthodologie et cetera et cetera. Donc y avait aussi la possibilité وقتها باش تمشي تخدم، ولو انها génie industriel برشا ناس يتخرجوا يخدموا في les banques، mais encore plus وقتها كي comme جابوا لنا carrément une spécialité ولات تختارها optionnelle في troisième année، finance des marchés، نجم تخدم في les assurances، نجم تخدم برشا حاجات. فما برشا عباد خرجوا عملوا منها مثلا des mastères وتوا يخدموا في l'actuariat ويخدموا في حاجات اخرين. Donc en fait تخرجك برشا حاجات génie industriel. نجم typiquement برشا يخدموا في les banques، قلتها déjà، parce que نقراو finance ونقراو comptabilité ونقراو finance des marchés كيما قلت. فما برشا يخدموا في tout ce qui est production، معناتها production as in factory، تمشي تعمل l'optimisation تاع ال factory نتاعك، تعمل production planning، تعمل لك الحكاية هذيك الكل. تنجم تخدم في ال qualité en tant qu'ingénieur qualité. و معناتها هذوما typiquement les carrières الاكثر موجودين. و bien sûr تنجم تخدم برشا حاجات اخرين معناتها en tant qu'ingénieur en plus aussi polyvalent, tu peux faire du project management, tu peux faire tellement de choses. فهمتني؟ انا ما خدمتش حتى واحدة من اللي سميتهم. باش نوريك polyvalence بالراسي هكا الكل، بعد انا ما خدمتهمش. Exactement. هذاك تو نسكر، نحبوا نعرف هذاك في الاخر بكل نعملوها خاتمه l'expérience نتاعك. باهي، l'ENIT قلت 3 سنين. تقرا 2 ans تقرا فيهم والعام الثالث كله PFE؟ لا لا لا، قلت تقرا عامين ونص ونص العام الاخراني PFE. Semestre معناتها PFE. Voilà, semestre, voilà. ال prépa كنا نقراو في système trimestriel، معناتها trimestre 1 2 3. صغيري ولا semestre؟ في l'ENI تولي تقرا OK. Semestre, voilà. و لا، تولي تعدي بعد العطله خايبه على هذيك امان امان يا ربي تتبدل في تونس العالم بالك كل شيء، les facs الكل. عليه انا عطله نحب. نتفرج. ما تنجمش، voilà، ما تنجمش حتى. المشكله تقتل لك العطلة نتاعك، حتى ولو تقول مش مشكلة مانيش باش نقرا في العطله، تقعد كالمنتالي حقني نقرا، حقني نقرا. تقعد كال guilt هذاك. Yeah. C'est vraiment injuste les étudiants, je trouve. C'est vraiment injuste. وحاولوا ندك تحسنوا، ان شاء الله يبدلوها كاو، خاطر برشا عباد فما زاد فما des étudiants راهو they fight back against it، ما يحبوش يبدلوها على خاطر يقول لك نبدا عندي جمعتين كاملين انا révision. صحيت، alors que كي تخمم فيها تلقى روحك ماكش قاعدة تريفيزي بالكدا بالحق، خاطرك تحب تكون في عطله وماكش باش ترتاح قبل semestre جديد، معناتها كي اللي ما فيها حتى benefit. انا ويا ربي ان شاء الله يبدلوها، it's horrible sinon. بالحق. خلينا نشوف، قصت علي connexion يا اخي، شوفي بالكدا. انا نرى فيك ونسمع فيك مليح. What the heck. الانستغرام مقص. مقص، يا لطيف. Hello guys, I'm sorry. Ah, قص عليهم، c'est pas possible. Oh, sorry. Oh, stupid internet. ساعات ça arrive. Peut-être تليفون صارت فيه حكاية، خاطر التليفون هو اللي حطيته على انستغرام. اي voilà. Ça arrive, ça arrive. نجم تعاود تحل، non؟ ما تعرف عليه غزلت، y avait plein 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 de questions ما قريتهمش. قلت لهم طلعوا. اه، في ال chat live. Yes. فهمتك. En tout cas, c'est pas grave. شنو هي ال prépa نتاعك؟ l'ENIT هي نتاع؟ L'ENIT, école d'ingénieur, l'école préparatoire d'ingénieur de, sorry, Institut préparatoire aux études d'ingénieur de Tunis. IPEST. IPEST, IPEST, l'IPEST حاجة أخرى. Oh my God. Why is this so hard? L'IPEST, en fait, c'est. L'IPEST aussi, là, c'est une école préparatoire, mais l'IPEST, par contre, c'est هي الأولى في les écoles préparatoires في تونس. C'est d'ailleurs تدخلها sur dossier. مش بال score بركة. Sur dossier. C'est جملة؟ OK، هذه حاجة منها ريت. انا j'ai même pas essayé معاها، خاطر en fait كيما قلت لك معناتها ال moyenne نتاعي تحت شوية à cause من physique، donc j'avais pas de chance معاها، même pas essayé. Oh my God, I'm gonna apologize to them and tell them questions. We are sorry. C'est pas grave. ما يعاودوا يسألوا، ما عندهم ما يخسروا. Meanwhile وقت نستناو في ال live يرجع. باهي، عسلامة عسلامة، désolée يا جماعة، راهو ما نعرفش شنو صار، التليفون نتاعي déconnecta وحده، طلعت له باش يديكونكتي هكاك. Donc حطيت 3G. يا جماعة اللي سألوا حاجات وانا مازلت ما جاوبتهمش ولا خولة مازالت ما جاوبتهمش، اما معناتها ما جاوبناكمش في وسط الكلام يعني، حطوا les questions نتاعكم تنرجع لهم. Le temps توا نحكيو على ال système نتاع l'ENIT، كمان حكينا على ال prépa وكل شيء، ومن بعد باش نحكيو على tout ce qui est carrière. OK, good. This is so complicated. باهي، système l'ENIT فهمنا العوام شيء. تنجمش هكا تعطي ملخص صغير على كيفاش القراية en général، مش لازم toutes les matières، genre كيفاش تقرا وقداش ال charge نتاع l'ENIT وكيما عملت في ال prépa بالضبط، وقداش les examens, comment ça marche en général. L'ENIT ال charge نتاعها اقل façon من ال prépa بصفة عامه، ارتاح، معناتها l'emploi du temps تحسه مفرهد اكثر، c'est clair، عندك اكثر عشيات فارغين مثلا. فما في ال prépa il y avait des TP، il y avait des travaux pratiques، اما تحس اللي في l'ENIT ال balance اكثر، معناتها بين théorie و pratique entre guillemets، تحس اكثر tu balances اكثر vers انك عندك des séances تاع des TP et cetera. ال variété نتاع اللي تقراها اكثر برشا زاده، surtout que نحنا في ال génie industriel كيما قلت لك قرينا برشا حاجات، قرينا thermodynamique، وقرينا معناتها من ال thermodynamique للحاجات تاع électrique، الحاجات نتاع maths و conceptualization، معناتها c'est ال scope it's very very broad. Les examens فما في الزوز c'est un peu pareil، معناتها عندك des examens في وسط العام entre guillemets، وبعديك فما une semaine qui semaine bloquée تعدي فيها. في ال prépa تتعمل قبل العطله، في l'ENIT تتعمل بعد العطله، à peu près une semaine كان نتذكر مليح، donc تعدي des examens صباح وعشيه. الحقيقه هو ايش يقول لك بعد ال prépa القراية باش تسهل. انا j'avais pas vraiment eu cette impression مع génie industriel، surtout العام الاول. العام الاول كاسح شوية peut-être زاد خاطر التبديلات نتاع ال système، mais il y avait plein de choses اللي يرجعوا لل prépa، donc فما برشا حاجات maths، معناتها تجبد ماك ال maths اللي كنت تقرا فيه، thermodynamique صعيبة على الاخر، procédé industriel matière جديدة اما صعيبة على الاخر، معناتها فما شوية quand même يلزمها un minimum تاع خدمه، surtout العام الاولاني. من بعد تستانس بشوية بشوية وتولي تمشي اكثر الحاجات، معناتها تفهم ال concept ومن بعد تنجم تحاول تطبقو، que plutôt des matières نتاع تعدي un examen بال exercice وفازات، معناتها بالواحد كلاسيك. الميكرو نتاعك بحذا البلوطة. اه سامحني، oui pardon، je suis désolée. انت كي تتحرك البلوطة تبدا تعمل هكا. Je suis désolée. لا لا، c'est pas grave، juste نسمع في تخشخيش، donc حبيت نتابع. سامحني، فما حاجة في l'ENIT يعملوها برشا، ما نعرفش est-ce que تطبق في les écoles الاخرين d'ingénieurs ولا. عندنا كي التحضير en fait لل projet de fin d'études، donc في اخر كل عام عندنا ce qu'on appelle PFA اللي هو projet de fin d'année. تخدم على un projet باش تفهم déjà اش معناتها un projet، من الفكرة نتاعو، كيفاش تعمل ال recherche، كيفاش تعمل انت tes propres théories، كيفاش تعمل des expériences ولا تعمل حاجة باش تنجم معناتها توصل un résultat وتكتب عليه un rapport. Les PFA يتخدموا، تنجم تخدم وحدك ولا يتخدموا en binôme، donc تنجم تخدم مع عبد اخر. ال PFE c'est la même chose، تنجم تخدم وحدك كيما تنجم تخدم مع عبد اخر. وحاجه اخرى نعملوا des stages obligatoires، donc العام الاولاني بعد في الصيف لازمك تعمل obligatoirement un stage تسمى stage ouvrier. العام الثاني كيف كيف لازمك تعمل obligatoirement un stage يتسمى stage ingénieur، والعام الثالث تعمل les PFE، les trois stages. Bien sûr ال PFE واضحة ومعروفة انك باش تعمل une soutenance، mais en fait les stages الاخرين زاده ça fait partie obligatoirement من note ولا باش انك تاخذ الدبلوم تاعك في الاخر، ويلزمك تعمل عليهم une soutenance زاده au début de l'année. Donc en fait تقرا ال première année نتاعك، تكمل باش تعمل stage نتاعك، تكتب عليه un rapport، كي يبدا العام tu submets معناتها هذاك ال rapport نتاعك stage، tu fais une soutenance وتاخذ عليه une note. La même chose la deuxième année، تكمل deuxième année نتاعك باش تعمل stage، تعاد تعمل عليها rapport، tu submets، تعمل عليه soutenance وكل شيء. Donc في الاخر شو يغزروا les notes نتاعك bien sûr، ويغزروا les notes نتاع les stages زاد يلزمك تكون validé. ال PFE كيف كيف، ال PFE bien sûr تعمل معناتها un projet de fin d'études. En général soit يكون فما les professeurs يهبطوا des idées de projet، ولا انت عندك une idée de projet تحب تخدم عليه، والا ما نعرفش par quel moyen de circonstance، par quel concours de circonstances، سامحني، تلقى un stage par une société. مثلا une société عندهم une idée معينة على un projet، وانت تقول لهم tiens، هاي ال société هذيا حاجتها بالحاجة هذيا، بال résultat هذايا، انا باش نعمل عليه ال PFE نتاعي. فما les trois méthodologies هذوما. تختار un sujet، il est validé، عندك un encadrant في l'école وعندك un encadrant في ال société ولا في ال labo ولا peu importe انت وين باش تعمل نتاعك. تعمل bien sûr stage نتاعك وبعد تمشي تعمل ال soutenance، و une fois la soutenance هذيك elle est validée وامورك واضحه، اذا كان كل شيء الاخر ça va، نجم وقتها check تاخذ الدبلوم نتاعك. قبيلة فما il y avait une question، راني ما ننساش، il y avait une question على système نتاع tout ce qui est contrôle وكل الحكايات هذيك. في l'ENIT en fait فما le système de crédit، donc عندك انت un module، عندك كل module فيه un ensemble de matières. مثلا في خمسة ستة matière ات، وعندك un total نتاع ال module هذاك قداش. مثلا ال module هذاك يبدا عنده coefficient 3 ولا coefficient machin. فما en fait des notes éliminatoires، معناتها فما des notes يخليوك تعاود العام، mais فما des notes يخليوك تهز الكريدي هذاك للعام اللي بعده. يعني مثلا تنجم انت من عام deuxième année اما عندك quelques matières تسالهم للعام اللي قبل. كيما ال TBS، Tunis Business School، هكاك بالضبط، système américain، خاطر هكاك les crédits كل شيء، تعاود matière ك وتهزها. بالضبط، في بقعة ما تخسر عام كامل تولي juste تهز un module ولا تهز quelques matières من les modules. Bien sûr c'est défini اناهم les possibilités، خاطر مش كل شيء، ما فما حاجات كيما قلت لك éliminatoires. ما نكذبش عليك توا je ne peux pas entrer dans les détails خاطر نسيت، mais le système il est là معناتها. Oui, le système c'est ça. Donc فما شوية flexibilité، معناتها فما la possibilité اذا كان تحت contrôle زاد تنجم تعدي contrôle، معناتها مش هكا اللي طول ما تنجحش. فما la possibilité de rachat ديما، que ce soit par les crédits تنجح اما تهز des crédits، والا تطيح contrôle. Ok. Donc, on a les deux possibilités. Donc, يعطيك الصحة. توا je vais prendre les questions يا جماعة. اللي عنده بالله يا جماعة، اللي فلت له سؤال قبيلة تنجموا تسألوه توا. On prend toutes les questions tout de suite, tout de suite. Ok. باهي. قالك c'est difficile. لا لا، محمد رسول الله. باهي. شنو اللي difficile؟ ال système؟ Non، اغزر باش نوريك شنو قاعده نعمل. Donc هنا انا ملصقته في ال tripod ما donc pour faire ça avec ma main باش نجم نعمل swipe up، it's impossible. Mais اي هاو باش تحكي لنا على ال parcours نتاعها من بعد l'ENIT، و parcours طويل، وهذاك عليه اخترت خوله انا. نحاول ما ندخلش برشا في les détails، نعرف اللي عندك live اخر، ما نسرقش برشا من وقتك، سامحني. وقتاش live؟ نسيت. Pardon، لا عندك الحق، قلت 9 نتاع الليل قلت، سامحني، j'ai fait la confusion، fait la confusion، pardon. Juste بعد. باهي، ال parcours نتاعي انا en fait خدمت في تونس قبل ما نجي لل Japon. Juste نحط لك هيك. Oui، سامحني، كان فما une question bien sûr، sans problème. Ah non، c'était la seule question. و باش نسألك، est-ce que tu veux commencer par تعطي les conseils نتاعك على les études في قبل ومن بعد نعطيو ال parcours، ولا العكس؟ نتصور كيكا logique. Oui، voilà، نكملوا القرايه. باهي، ال prépa، باش نرجع لل prépa اللي هي مهمه جدا. على عكس اللي المعمول به معناتها في ال prépa، راهو هي normalement ال prépa ال présence نتاعها obligatoire، c'est un système école معناتها بال présence وكل شيء. اما تعرف نحن في تونس كيفاش العباد برشا يقول لك لا باش نغيب، surtout على les cours نتاع les langues، يغيبوا باش ينجموا يقراو ولا باش peu importe ولا parce que ça les intéresse pas ولا. Faut pas faire ça، خاطر ال prépa ال rythme نتاعها il est très soutenu. Donc انا بالعكس، انا ce que j'ai fait، j'ai profité des classes en fait باش justement باش نقص ال charge نتاعي على روحي. Donc انا اش كنت نعمل؟ كنت نرقد مليح، très important انك تمشي مخك fraîche باش نجم تركز. نركز pendant ال classe le maximum اللي نجمو، اللي فهمتو c'est bon، واللي نقراه هو اللي ما فهمتوش. الحاجه الثانيه، ال prépa هما عامين، d'accord؟ Donc ما يسالش عامين، نضحي شويه و soyez à jour، خاطر راهو برشا برشا quantité، برشا quantité. Essayez d'être à jour le maximum. وفي ال concours بالحق هما فما 3 semaines de révision. انا قبيله سامحني نسيت ما جبتهاش الفازه. بعد ما تكمل les examens نتاعك فما عندك une période de révision. Période de révision هذيك profitez-en le maximum، خاطر بالحق تنجموا vous rattraper على الاخر اذا كان تحبوا تخدموا مليح لل concours. خذوها هذايا من تجربه، قلت لكم معناتها انا منين جيت لوين مشيت. اخدموا ب les concours directement، نساوهم les examens وال série ات والواحد ذاك الكل نساو، اخدموا على les concours، تعودوا بال style نتاع les exercices تاع ال concours، اخدموهم avec les conditions تاع ال concours معناتها نتاع الوقت، خاطر راهو les examens في ال prépa طويل على الاخر. هذه زاده نقطه ما قلتهاش، راهو les examens في ال prépa c'est 3 4 heures وانت تعدي في examen واحد. C'est beaucoup et ça sonne beaucoup، it sounds a lot، اما الحقيقه en fait الحقيقه c'est que تهز راسك تلقى الوقت عنده باش يوفى وانت مازال ما كملتش. فهمتك، معناتها. طويل على الاخر و ils font exprès انهم pratiquement ما يكملوش les examens. معناتها انك تكمل examen ça relève de l'impossible، فهمتني؟ donc زايد، juste تحاول تنطر les notes le maximum. ال concours يتخدم باي question تعرفها لازمك تجاوب عليها، donc ما تخدمش بالنظام، اخدم هكا، معناتها كل question تراها تعرفها جاوب عليها ومن بعد ارجع للاخرين. Les langues ما تحقروهمش، les langues راهو ça fait toute la différence. ال prépa العباد كلها باش يبداو متقاربين في ال niveau، في ال maths وال physique والواحد وكل شيء، d'accord؟ فما عباد باش يكونوا طيارات وعباد باش يكونوا peut-être ضعاف شويه، mais ال average تاع الناس باش يكونوا قراب لبعضهم. Donc ce qui va faire la différence, c'est les langues. انا هذايا معناتها par expérience، انا خاطر j'ai eu de très très bonnes notes في les langues, que ce soit في ال français ولا في l'anglais وقتها, et ça je suis sûre que ça a fait la différence معايا. Donc هذايا grosso modo ال prépa من المختصر المفيد. Soyez à jour, profitez de vos classes، ما تحقروش les langues امان، وتعاودوا اخدموا les concours parce que ça va vous aider من بعديك في ال concours في حد ذاته. مش معناتها احفظ l'exercice راهو، non, mais comprenez le style et تعاودوا بال vitesse نتاع الخدمه surtout. اي، حط روحك في entourage، بلاصه ساكته، حط timer واحسب روحك بالحق تعدي. Voilà. ديما les examens en général زاد باهي. اي، في l'ENIT انا je conseille انه العبد يفهم اللي هو il va devenir un ingénieur, donc essayez de faire de la recherche de côté. افهموا، تعمقوا وحدكم، ما تستناوش انها l'école تعطيكم كل شيء. Faites un effort انتم من جهتكم، يعني افهم le concept، حاول تشوف التطبيقات نتاعو pour que ça vous intéresse un peu plus. انا personnellement عاوني برشا le fait de travailler en groupe. Les matières نتاع l'ENIT tellement variées، معناتها surtout في ال génie industriel، اللي الحقيقه c'est un petit peu difficile باش تكون باهي في كل شيء. Donc profitez انك انت باهي في هذه تعاون في هذيك، والعباد الاخرين باهيين في هذيك يعاونوك. Essayez de travailler beaucoup plus en groupe، حتى ولو انتم معناتها de nature vous préférez travailler seul. انا بطبيعتي de nature نخير نخدم وحدي، عندي نظامي وعندي فازاتي، mais j'ai essayé de changer ça و ça m'a beaucoup aidé الحقيقه. Les stages، نعرف اللي في تونس للاسف، معناتها بالحق في تونس difficile باش تدبر stage، وبرشا مرات تدبر stage ويخليوك ما تعمل pratiquement حتى شيء، mais essayez quand même de profiter au maximum. معناتها افهم la société، افهم l'industrie نتاعها، حاولوا vous faites le maximum باش تاخذوا des stages باهيين، خاطر يعاونكم من بعديك في l'expérience ويعاونكم باش تعملوا un CV quand même محترم شويه معناتها. Mais بصراحه c'est un parcours حلو للناس اللي intéressés بال carrière bien sûr. انا j'ai adoré العامين تاع ال prépa، صحيح صعاب على الاخر، mais j'ai adoré. انا ضحكت فيهم برشا، عملت فيهم برشا جو، j'en ai profité. معناتها après tout on a شنو، on a 19 ans, 20 ans. معناتها essayez de vivre حتى ولو صعيبه، mais essayez de la vivre هكا un petit peu avec enjoyment، خاطر نهار باش يتعدى وباش تتذكر تقول حسره تذكر. Surtout كي واحد يدخل يخدم ومن بعد، وقالوا لي العباد اللي دخلوا يخدموا الكل، يقول لك مهما كانت صعيبه ال fac نتمنى نرجع لك الايامات هذيك، خاطر تقرا اما عندك برشا اصحاب وفما كل l'entourage نتاع الصحبه وكل شيء اللي ما تلقاهش برشا في الخدم زاده. بالضبط. Donc ولا l'ENIT c'était formidable، انا j'ai adoré، معناتها ياسر حلوه، جو فيها على الاخر، les profs sont passionnés. معناتها profitez de vos années aussi, c'est très important. ما تخليوش القرايه وال stress تاع القرايه ياكلكم عمركم، معناتها راهو اللي يمشي ما يرجعش للاسف. معناتها شويه un peu deep peut-être, mais بالحق. Mais c'est vrai, time و les expériences اللي باش يمشيو على رواحهم en fin de compte. Oui. حاجة أخرى، l'ENIT ça vous permet d'avoir un peu de temps لل tout ce qui est associatif مثلا، ولا باش تخدموا في tout ce qui est AIESEC وكل حاجة. ما تعملوش غلطتي انا. J'ai rien fait de tout cela, mais franchement je le regrette. Donc profitez un peu aussi، حاولوا تعملوا حاجات de côté هكا باش ça enrichit un peu l'expérience، فهمت؟ ايه، انت تتعرف على اكثر عباد وكل شيء. انا بيدي ما عملتش grand chose حق، هاني معناتها مازلت تخرجت، وبصراحه في العوام اللي عملتهم الكل j'ai rien fait comme association شيء، quelques trucs، حق مانيش باش نكذب، دخلت في quelques associations، نحن نعمل شوية ونخرج، عرفت؟ ما تعرفت على العباد تخبير كل شيء، أما بالحق فيها برشا جو، تعرف عباد ومزيانين على ال CV زاد. Oui, voilà. انا عملت موزيكا par contre, donc موزيكا باهية. ما عملت موزيكا, oui, au moins quelque chose. نشوف شنو هي les questions مرة أخرى. كان عندكم d'autres questions على القراية؟ Sinon باش نتعداو على ال partie carrière. OK, partie carrière riche على الاخر مع خولة. خدمت في تونس ومن بعد طلعت لل Japon. بالرسمي برشا حاجات ان شاء الله تستنفعوا بها. OK, y a pas vraiment des questions. يا ربي صعيبه صعيبه باش manipuler التليفون هكايا والله c'est presque impossible. OK, اخر موضوع واهم موضوع وهذا اللي حبيت نعرفه انا برشا, l'expérience نتاعك. ابدا من الاول للاخر، احكي لنا حكايتك. باهي، انا juste توا ال contexte تبدل شويه نتاع تونس peut-être malheureusement، اما اللي انا قراو معايا وقتها في 2000 معناتها اللي تخرجنا في 2011، pratiquement الناس كلها دخلت تخدم. Donc ça, c'est l'un des avantages تاع génie industriel اللي قلت نرجع. L'une des raisons اللي اخترتها خاطر نعرف اللي les débouchés نتاعها intéressantes, tellement variés اللي pratiquement عندك شنو تعمل من بعد. Donc انا en fait حبيت ce que j'aurais aimé faire، اني حبيت نخدم في tout ce qui est finance. انا c'était un petit peu mon petit rêve اللي كنت حبيت نخدم dans une banque. ياسر يعجبني le domaine هكا des banques وكل شيء، مثلا ال finance بصفه عامه تعجبني، surtout ingénierie هكا financière. Mais malheureusement في تونس les banques, c'est pas facile باش تدخل، c'est un peu obscur ال process نتاع ال hiring نتاعهم، un peu, c'est un euphémisme, un peu, c'est un euphémisme، فهمتني؟ Donc نعرفوا معناتها الحقيقه كيفاش، ما علينا. Donc, vu que ça, c'était pas forcément possible, أول خدمة خدمتها en fait خدمت dans une société privée تونسية pure en tant que responsable نتاع subcontracting و procurement، اللي هي ما عادش تعرف الفرنسي نتاعي ضاع، تبخر. انا فهمتك ومانيش عارفتها بالفرنسي. Sous contrat. والله نسيتها، سامحني، نسيت. Subcontracting و procurement من الاخر. يعني انا خدمت في société تعمل des projets industriels، مثلا تعمل piping تاع الغاز، تعمل les poteaux نتاع الضوء هذوكم. Mais باش تعمل un projet كيما هكايا فما برشا حاجات يتعملوا، باش تحفر الارض مثلا، باش تصب ال ciment، باش تبني بنيه نتاع ال tour de contrôle, je sais pas quoi، معناتها فما برشا حاجات ما تنجمش تعمل كل شيء، donc tu vas sous contracting. Sous contracting هذول، بسم الله. Sous contracting. Sous لا لا، فهمت فهمت، باش نفسرك outsourcing basically. Donc هي شنو باش تعمل كشركه؟ باش تمشي تلقى شركات اخرين تخدم حاجات اخرى، donc تعمل تدخل عباد لل projet باش يخدموا معكم وانت تعمل les contrats هذوكم وتلقى شكون اللي the best fitting معناتها لل projet هذاك. تفسير. لا، انا يعطيك الصحه. انا بالضبط يعني الخدمه نتاعي مش بالضبط la recherche, mais c'est beaucoup plus la gestion de خاطر تصير sous appel d'offres. Le fait اللي تبدا عندك un projet كيما هكا تصير sous appel d'offres. Donc انا en fait j'étais ال liaison ما بين الشركه وما بين subcontractors وما بين suppliers، ونعمل ال first analysis technical و financial bien sûr. بعد نعديها لل specialist، خاطر انا ماني génie civil مثلا، je peux pas prétendre l'être, mais je peux comprendre le minimum, est-ce que موجودين الحاجات ولا لا. J'ai fait de la communication aussi, j'ai fait beaucoup de choses en fait. Mais c'était un boulot يعني في الاول كي عملت ال recrutement، معناتها كي مشيت plutôt كي مشيت عملت ال job interview، ال position ما كانتش واضحه بالضبط شنو هي. Donc هو بيدو الشخص اللي recrutاني ما كانش عنده فكره واضحه بالضبط شنو يحب يحطني، mais عجبو ال profil نتاعي. قال لي فما نحن نعملوا برشا projets وانت ingénieur، donc فما برشا حاجات، فما ال côté technique، فما côté communication، فما côté commercial، معناتها c'est quelque chose هكا de diversifié, est-ce que ça te dit? انا c'était une première expérience، قلت يلا ننطلق، علاش لا معناتها. Donc c'était ça en fait, c'était un peu un boulot qui s'est défini petit à petit بعد ما انا دخلت. C'était une expérience حلوه. C'était très difficile خاطر برشا حاجات ما نعرفهمش. J'étais complètement bleue وتحطيت immédiatement معناتها نجم تقول في الواجهة مع ال client ومع ال subcontractors ومع ال suppliers، معناتها c'était beaucoup de pression. Mais من بعد حسيت اللي c'est un peu trop administratif، معايا برشا حاجات تبين ال légal معناتها administration وكل شيء، مش vraiment ingénierie. Exactement, c'est pas exactement de l'ingénierie, mais انا اللي قلقني اكثر، c'était vraiment il y avait la gestion des contrats aussi, chose qui était à la limite dangerous، معناتها c'est très risqué على خاطر انا ما عنديش une formation légale. في الحكاية هذيك. ما عنديش une formation légale، معناتها je ne peux pas voir les défauts de contrat مثلا، ولا je peux pas comprendre, apprécier à sa juste valeur la nuance تاع الكلام، parce que c'est pas facile, c'est pas une question de maîtrise. مش حكاية انت تحكي فرنسيس ولا تحكي انجليزي ça va, non, c'est pas ça, c'est une formation mise à part. وهذايا مثلا حاجة تنقص في ال formation تاعنا en tant qu'ingénieur، ما عندناش un understanding تاع ال legal مثلا، اذا كان نحبوا نحكيو على الحاجات potentiellement تنجم تتحسن في ال formation. Bref, donc بعد بدلت، خدمت في société américaine في تونس باقي، خدمت en tant que customer service نجم تقول في ال finance، donc قربت اكثر بالحاجات اللي انا كنت نحب نعملها، sachant راهو ال période ما كانتش طويله. الخدمة الاولى خدمتها pendant 8 mois, mais c'était très intense، والخدمة الثانية خدمتها pendant 10 mois، وبعد جا ال choix Japon. كيفاش جاتك ال choix باش تطلع لل Japon؟ باهي، ال choix جاني باش نطلع لل Japon، هي en fait ال Japon انا je suis هوني، انا لهنا، peut-être لمحه صغيرة على حياتي، قبيلة جبدنا bébé, justement انا لهنا مع راجلي اللي هو تونسي زاده. En fait ال Japon كانت حلمه نتاع راجلي هي ملي هو صغير، يحب يجي لل Japon خاطر c'est une culture unique, c'est une expérience assez différente على الحاجات typiquement اللي نعملوهم في تونس. معناتها تونس اكثر مركزين جهة اوروبا، à la limite شوية كندا، شوية US. على الاخر. اسيا not so much، اسيا بصفة عامة كلها على بعضها not so much, surtout وقتها. توا beaucoup plus que قبل، فهمتني؟ توا العباد كوريا تحلت علينا وكيبوب وفازي. Exactement, il y avait pas ça, il y avait pas. انا في وقتها الكيبوب مازالت في بدايته، وشكون كي كنت نقول راني نتفرج في دراما كوري، العباد يقولوا لي نتاع كيفاه معناتها. Donc tu vois, la communauté en fait petite. Justement, donc مازال, il n'y avait pas la conscience, c'est possible de voir de ce côté du monde aussi. Okay. Donc هو en fait هو راجلي عمل un parcours pratiquement assez similaire لمتاعي، donc عمل حتى هو prépa وعمل حتى هو ingénieur، وبعديك جا ال PFE نتاعو، جا لهنا لل Japon. اه، عمل l'expérience في ال Japon. D'accord، جا عمل PFE نتاعو لهنا، ومن بعد كي عمل PFE نتاعو لهنا حب يكمل، donc هو كمل شوية mais قعد كان une période نتاع il était pas employé longue، معناتها c'était pas long term. لقيتها long term، لقيتها كان بال japonais، sorry. نسيت. 正社員. Long term contract نتاع long. Long term, exactement. مازال يعني مازال ماهوش CDI, contrat de durée indéterminée. Donc مازلت انا مانيش عارفه est-ce que هو باش يروح ولا باش نطلع، فهمتني؟ Du coup وقت اللي الصورة وضحت plus ou moins اللي فما la possibilité انه يكمل هنا، sachant que الثورة جات 2011 وبدات البلاد تدخل بعضها شويه، وبدات les possibilités نتاع ال employment، surtout في الاول وقت الدنيا داخله بعضها شويه، ما كانتش idéal بالنسبة لعبد عنده la possibilité باش يكمل في ال Japon. Est-ce que باش يروح لتونس في les conditions هذوك؟ Est-ce que is it wise, is it a good choice? No. Maybe not so much. فقررنا مع بعضنا انه ça serait beaucoup plus sensible, ça serait beaucoup plus clever يعني باش انا نجيك plutôt que هو يروح. Donc جيت لهنا، اما puisque انا بديت نخدم déjà، ما حبيتش نجي juste هكاكا، معناتها نسايب carrière ي ونسايب الدنيا نتاعي الكل ونجي عسلامة هاني جيت، sachant que انا وقتها ما نحكيش japonais، وهذه مشكلة في اليابان، كان ما تحكيش اللغة اليابانية مشكلة في اليابان. ما يتعاملوش معاك. مش حكاية ما يتعاملوش معاك بركة، أما حكاية المستوى نتاع اللغة الإنجليزية ضعيف. ضعيف برشا. فالعباد ما تنجمش تتأقلم، ما تنجمش تدخل في وسطهم بالقدا، ما تنجمش تخدم بالقدا. En fait, ce n'est pas impossible, mais ça limite le pool of choices نتاعك برشا. Donc انا ما كنتش نحكي يابانيه، فباش نخدم طول c'était presque impossible. Donc شنو عملت؟ مشيت قريت في ماستر، ولا وين بديت نخدم، مشيت قريت في master rien que اليابانية. le statut d'étudiante, rien que pour avoir le statut d'étudiante. فهمتك. خاطر باش نجم ندبر stage، حبيت ندبر stage en fait parce que c'était la chose la plus facile. ما حبيتش نقرا القرايه، قلت لزيني قريت وكملت في الباك، نحب نخدم. Donc قررت اني plutôt نركز على اني نلقى stage, sauf que باش تلقى stage, il faut absolument avoir le statut d'étudiant, c'est un requirement, sinon ما تاخذش الفيزا. العالم الكل. Voilà, donc exactement, في الجابون لازمك تعطيهم، يعني l'ambassade لازمك تعطي ورقة من ال faculté تقول لي انت عندك le statut d'étudiant، وتعطي ال graduation year وتعطي les détails هذوكم الكل، لازم تكون مطبوعة bien sûr من عند ال fac, donc c'est officiel، لازم تثبت لي انت tu es étudiant. Bref, donc انا مشيت قريت في master, ça m'a pris beaucoup de temps quand même. معناتها entre-temps تصور انا خدمت 8 شهور و10 شهور، معناتها quand même 18 mois، عام ونص pratiquement، باش في الاخر نجمت effectivement لقيت stage. وجيت un stage، جيت عملت un stage de 6 mois لهنا. Stage الحقيقة c'était un peu hit and miss، على خاطر j'étais un peu malchanceuse, peu, très malchanceuse. Très malchanceuse. جيت باش نخدم على un projet، وال projet هذاك فما entre-temps صار management change. هذايا وقت اللي تدخل في ال business مليح تعرف اللي d'une manière générale وقت اللي ال management يتبدل، les ongoing projects يصير لهم freeze، خاطر ما همش ديما forcément les managers يكونوا عندهم نفس ال vision لل département ولا لل company ولا peu importe. Donc صار freeze لل projet effectivement، وجيت انا بالضبط في ال période هذيك وما نجموش يبدلوا parce que c'était ça y est صار ال commitment. Donc جيت وقت ما لقيت روحي ما عاد ما نعمل، معناتها من الاخر. J'ai fait quelques petits trucs ici par là, mais c'était pas vraiment le projet اللي انا جيت باش نخدم عليه. Donc voilà, بعد stage هذاك il y avait pas un opening معاهم. Donc encore une fois, c'était pas smooth نتاع انت جيت تعمل stage وخدمت طول, non, c'était pas ça. Mais comme راجلي لهنا, donc j'ai pu نقعد sous son visa à lui. بعديك خدمت dans une société française de logistique. خدمت en tant que operation controller. هما en fait logistique, donc يعملوا des opérations نتاع ال freight, sea freight, air freight. وانا خدمت operation controller، معناتها نجي لل système نشوف les données, est-ce que كل شيء محطوط بالصحيح ولا، نعمل برشا reporting regional office، الواحد office. علاش انا قلت لك راني من الخدمات اللي خدمتهم الكل حتى شيء ما عنده علاقة بال génie industriel. اما voilà, ça montre قداش polyvalente الحكايه، خاطرك عندك knowledge في كل شيء. Exactement, mais mis à part ça, en fait, كيما قلت لك راهو finalement l'ingénieur فما misconception تاع كي تخمم في ingénieur تخمم في ماكينة بولونة معناتها ولا حكاية كيما كي، c'est pas ça, c'est التركيبة نتاع المخ نتاعك، ta manière d'analyser les choses, ta manière de méthodologie اللي you approach a problem، معناتها كيفاش تعمل problem solving، حاجات كيما هكايا. Parce que انا نعمل نقولها it sounds easy، معناتها شنو تجبد هكا système وتعمل rapport, non, c'est pas ça, il y a beaucoup d'analyses. من بعد شنو هو ال message اللي تحب تقوله، معناتها فما decision making، من بعد فما برشا حاجات، فهمتني؟ من بعد عاودت بدلت مرة اخرى. هاك نقصت برشا انت. Exactement. En fait انا j'ai fait والله c'était pas c'était pas fait exprès en fait, mais عملت تنجم تقول الغلطة اللي برشا des jeunes ingénieurs يعملوها، اللي هو يبدلوا ياسر في الاول. هذه معروفه، نحن في l'ENIT كانوا ديما يقولوها لنا: راكم انتوما les ingénieurs عندكم سمعه خايبة خاطر ياسر تبدلوا في الاول، vous êtes très instable. Et je crois que c'est un peu normal, surtout avec des spécialités aussi diversifiées que ma génie industriel. Parce que, comme je l'ai dit, tu ne sais pas exactement انت شنو مازلت انت شنو spécialité نتاعك finalement، شنو you don't really know, you don't figure it out، معناتها مازلت ماكش واضح في فكرتك، فهمتني؟ Donc تجرب برشا حاجات. انا je l'ai pas fait exprès. انا الخدمة الاولى عملتها un peu parce que نحب نخدم وخاطر خفت لا نقعد ما نخدمش، معناتها خفت لا نعمل بطاله وكل شيء. من بعد finalement c'était pas ça، معناتها لقيت روحي في حاجة ياسر admin، ياسر légal، ياسر c'était pas ça ce que je voulais. من بعد التبديله اللي عملتها je l'ai pas cherché، الشركة هي اللي qui m'ont contactée en fait، خاطر عملت معاهم PF نتاعي، هما ils m'ont contactée، قالوا لي عجبتنا راهو ودرا شنو، تحبش ترجع بحذانا؟ وانا c'était de la finance ومازلت مانيش فكرتي واضحه، نحب نخدم باش نمشي لل Japon ولا ما نمشيش، معناتها il y avait beaucoup ال Japon donc c'est pas faute. Exactement, il y avait beaucoup de contexte derrière, mais le fait est que CV نتاعي في الأول c'était pas un CV parfait, c'était un CV نتاع طرف طرف منا طرف منا طرف غادي طرف غادي، ça donne pas un message très positif. Oui, juste نفسر علاش هذايا باش يفهموا les étudiants. يا جماعة، راهو في الخدمة ومن بعد كي يشوفك قاعد تنقز من خدمة لخدمه، ما يعرفوش les circonstances نتاعك. هو شنو باش يشوف؟ باش يشوف période قصير، باش يقول لك هذايا ما يساعدنيش، باش يجي يركش بحذايا 5 شهور، ياخذ ال formation، ياخذ المعلومة الكل ويمشي على روحه. Donc هو يمشي على روحه. فلوس وباش يخسر. Donc هذاك علاش c'est pas bien. يا معلم، 50 minutes باش قال لي باش نعاود نقص عليك. Oh non, je suis désolée. OK. هي راهو كملت الحكاية، معناتها أنا من بعد juste بدلت آخر مرة، تو ça fait quand même 4 ans ملي أنا فرد خدمة اللي هي cost engineering. Finalement نخدم في ال engineering، finalement cost engineering في trucks and buses manufacturer. Donc توا بالحق نخدم في ال production ونخدم engineering، برشا حاجات ميكانيك وبرشا برشا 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 جو تاع les ingénieurs. اللي حبيته انت من الاخر. اللي في الاخر لقيت روحي مرتاحة في هذا، oui effectivement. Bien sûr le contexte de la société aussi aide معناتها. Just to say اللي راهو فما ups and downs، خاطر فما برشا عباد تسال شنو هي الافاق، شنو هي شنو. راهو الافاق endless endless، انت وين تحط روحك وتخدم على روحك. وقلتها في ال lives الكل اللي تفاتوا كلهم، قلت ذراعك يا علاف، على خاطر انت كي تخدم وتتعب و tu cherches وكل شيء، هاو انت هاك ونجمت روحك في ال Japon، بلاد لا تحكي لغتها لا كل شيء، قريت لغتها وعملت لها كل شيء، وهاك تخدم في position طياره. معناتها كان عبد vraiment يعطيك الصحه، يعطيك الصحة على الله. وحاجة معناتها non seulement أنا mais راجلي، زوز جينا لهنا des diplômes توانسة وحدنا، معناتها دبرنا، juste قلت OK علاش لا، après tout هو c'était son rêve، وانا بعد قلت علاش لا. حليت انترنت كي الناس، how to find internship in Japan، how to write a cover letter، how to write resume، وعملت كل شيء وحدي. معناتها c'est possible، وما يسالش كان ما تختارش المرة الأولى، c'est pas grave، معناتها من بعد y a toujours la chance de se rattraper finalement. Oui، والله يعطيك الصحة، merci beaucoup خولة، بالحق عملت جو ما حسيتش بهم، في بالك حكينا أكثر من ساعة. سامحني والله شي حكينا برشا. ما تطلبش السماح، خاطر بالحق je me suis bien amusée، عرفت برشا حاجات. En plus faut ما لازمش ننساو اللي حكينا على deux facs. ما كان جيت حكيت على ال prépa كهو كان نقول لك، اما انت عطيتنا من وقتك وفسرت لهم deux facs وفسرت لهم ال carrière نتاعك وال possibilités الموجودة، donc يعطيك الصحة. عايشكم برشا برشا. والله c'est très très gentil. نعرف لي مخطر عندك توا. توا عندي ولا قدر وقته؟ 10. تصور. توا 10:05 تاع الليل. لازم تسوي ترقد. Oui، نسيت اللي انا اللي j'ai pas précisé اللي انا جيت من 2013 لل Japon، donc عندي déjà 7 سنين. فهمت كي قلت انت 2011، فهمت اللي انت طلعت في ال zone هذيك. اي، mais juste pour donner، donc voilà، جيت عندي توا déjà 7 عام لهنا، يعني الوقت يجري. 7 سنين في ال Japon، واو، والله بالحق it's impressive، like صح عليك والله. ريت. انا احكي برشا. انت مازلت عملت chaîne YouTube، حتى مازلت نبدا نحكي عليها، نحكي مع. يا جماعة، اللي ما يعرفش خوله، مشيو شوفوا، نذاكر خوله Tunippon ولا حاجة هكا. Tunippon، هكا، Tunisia Nippon. اي، حاسيلو ال lien نتاعها في هذه. اللي حاب يعرف اكثر على ال Japon، على تونسي عايش في ال Japon، على خدمة في ال Japon، go check her out. انا I'm gonna follow you تو، خاطر انا كيف راجلك، Japan is just I love it so much. Il faut vivre l'expérience. فما فيها برشا برشا surprises. I'm sure there انا is. نحبها راه، entre parenthèses، راه باش نعطيك من الاخر، انا نحبها برشا، نحبها برشا، اما c'est pas pour tout le monde. Je suis sûre. خاطر c'est pas facile, culture différente وكل شيء مش نفس، نزيدو نحكيو فيه الحكايه هذيا. سامحوني، j'espère اللي جاوبت على des questions، peut-être ما نعرفش كان j'ai couvert باللي حكيتو. كل شيء، I'm sure كان فما. Mais راهو engineers rock، راهو ما حكينا les ingénieurs. Merci beaucoup Paula. إن شاء الله معرفة طيبة. This is not the last time we talk. And bye bye و sleep well. Thank you. Bye bye.